اهلا وسهلا. يستقبل موكب ومضيف غريبة الشام عشيرة البهات، موكب أهالي الحساء. أهلا وسهلا بكم، توصلون بالسلامة، توصلون بالسلامة. أهلا وسهلا بكم، توصلون بالسلامة. أهلا وسهلا، توصلون بالسلامة. أهلا وسهلا بكم. مرحبا. اهلا وسهلا بكم. روح يا احمد، روح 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 احمد، روح. هلا بيهم، روح روح امشي. هلا الدوار ابو السجاد، هلا بيهم. توصلون بالسلامة. كلهم هلا بكم. والله حيكم غادي ما تزورون مكانك. توصلون بالسلامة. هلا بزوار ابو السجاد، هلا بيهم. على وياكم اغاتي. اهلا وسهلا بكم.